السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة كده وفي احسن حال ان شاء الله. النهاردة هنعمل ايه؟ الترايفل. طبعا انا جبت دلوقتي كيلو لبن وحطيت فيه 4 معالق نشا وكوباية سكر الا ربع كده، وهقلبهم وبعدين هحطهم على النار. طبعا انا قلبتهم كل ده على البارد. فلما النشا تقلب خالص هحطها على النار لغاية ما تغلي ان شاء الله. يا حبايبي خليكم معايا كده وهنشوف هنعمل ايه بإذن الله. والوقت هنعمل الجيلي. جبنة باكو جيلي فراولة، وهنحطه كده على النار. طبعا هنحط له كوباية مية وهنحطه على النار، واحنا حاطين كوباية مية تاني في التلاجة في الفريزر. علشان ايه؟ لما ده يسيح على النار هوريكم هعمل ايه. كوبايه ميه اهو، ونقلبه. هوديه على النار يتعمل على النار وبعدين اجي اوريهولكم ان شاء الله. طبعا انا جبت البولات الازاز دي وهحط فيها. طبعا ده كيك، بواقي كيك عندنا. فانا هعمل، هحط في البوله واحط عليها مهلبيه بيضه، وهنا بالكاكاو، وهنا بالجيلي والموز. خليكم معايا واحده واحده كده وهتشوفوا انا بعمل ايه. هنحط بقى في كل في كل بوله كده شويه كيك في الارض، في ارضيتها كده. حط كمان حبه هنا لان ديت نزودها شويه كمان ونسويهم. هنعمل ايه بقى تاني؟ طبعا هنجيب الكاكاو اللي بالكاكاو كده ونحط طبقة فوق منها. اياد على فكرة اللي بيصور فمش عارف يصور خالص. ايه تخليك معايا اياد؟ ينفع الكلام ده؟ ها اياد؟ يعني انا اخلص من كارما تجيني انت يا اياد؟ ينفع؟ ها مش عارف تصور ليه؟ قولي يا واد، اتكلم يا واد انت. قولي لي اصور ازاي؟ انا مش عارفه، المفروض انت اللي بتصورني كده. انت المخرج كده ها؟ انت حلو. مخرج فاشل صح؟ لا كده حلو عماله اقول لك يا اياد يا اياد يا اياد واياد ولا منتبه لي خالص. عمالين نخبط. بص بقى يا سيدي،
على فكرة انت تصويرك مش عاجبني بصراحة، مخليني كده انا منتبهه لك. ها، استنى ما كلنا هنعبيها بنفس الطريقة. اما نخلص بس الكمية ونحط الطبقة ايه التانية. وبعد ما حطينا الطبقة اللي هي فيها الكاكاو، هنحط الطبقة الايه البيضة. وبعدين برضو اياد عمال يعكسني في التصوير. تصويرك وحش يا اياد. طب احنا هنسأل المتابعين وهم يكتبوا لنا في التعليقات انا تصويري وحش ولا لا. والله هنشوف يا استاذ اياد. طب ولو قالوا لك بقى تصويرك وحش هتعمل ايه؟ هم؟ ايه، ما عدتش هصور. تستقيل. ماشي يا استاذ اياد. والله يا حبيب قلبي انت كده يعني كفايه وقفتك معايا. ماشي يا حبيبي. انتوا حبايب تيت، ان كانت انت ولا كارما ولا مكه واسلام. ربنا يخليكوا ليا يا رب، ويخليكوا لماما كده وايه، وتفرح بيكوا ان شاء الله. قول اللهم امين. هم. ايوه كده حبيبتي. بص يعني انت مسهر تيتا دلوقتي، عماله تعمل لك في الحاجه الحلوه، وفي الاخر عمال انت تقاوح معايا يا اياد. ينفع؟ هم؟ قولي بس. قولي. الطبق ده بقى يستاهل بقك يا اياد. نعمل ايه تاني؟ قولي بقى نعمل ايه تاني. نحط الجيل. لا. نحط الموز. شاطر. ايوه كده، خليك معايا. نحط ايه الموز. نقطع الموز بقى كده. بص الطبق بقى ده يا اياد. اه. وصاية وصاية يا اياد. انا عارفة انك انت عمال ايه بتحب الموز صح؟ تحب الموز اكتر ولا الجيلي الجيل. ولا تيتا؟ تيت. حبيب قلبي. يعني المفروض انت عندك مدرسة صح ولا لا؟ صح. طب ايه اللي مسهرك بقى لغاية دلوقتي؟ مش كنت تنام كده وما تصحى تلاقي تيتا عامله لك الطبق الحلو ده؟ انا بحبه. طب انت مش كده مش هتعرف تقوم من المدرسة. مم. بس ايه رأيك مش لما نعمل حاجة في البيت احسن؟ اه. صح. مكة وكرمة جايين بكرة، ايه رأيك نسيب لهم بقى يجي ياكلوا معانا؟ هم؟ مش بكرة التلات؟ اه. لو اتبقى جيلي يحط لك عليه موز ايه لوحده كده من غير بقى لا مهلبية ولا حاجة. انزلي يا موزة. الموزة مش عايزة يتحط عليها جيلي يا ايد، نعمل لها ايه بقى؟ هم؟ ونحطها.
ما نحطهاش. طب ازاي بقى؟ احنا على الاقل بنحطها كده علشان تتغطى وتتغلغل جوه الجيلي. افتح بقك كده عمي يا جمل. ايوه عمال تاكل انت ولا همك. لسه طبقين هنحط فيهم موز وخلاص. يا اياد، نفسك تطلع ايه؟ دكتور. ان شاء الله يا حبيبي، ربنا يحقق لك اللي انت عاوزه ويعوض صبرك خير. ماما نايمة صح. صحيح؟ طب مش تيجي تشوفنا عاملين بنعمل ايه ولا هي بتهرب عشان ما تساعدنيش؟ روح قول لها تعالي تيت. ماشي. طب استنى. نعمل بايه يا استاذ اياد؟ نحط الجيلي. شاطر. خليك معايا كده بقى. شفت الطبق عامل ازاي؟ مش مكمل. الاطباق صغيره كده. احنا بقى نحطه في التلاجة لما يتجمد شويه كده، وبعدين تاكله بألف هنا وشفا. وكده بقى يا حبايبي خلصنا الاطباق الحلوه الجميله دي، الجيلي بالموز والمهلبيه والكاكاو. وتصبحوا على خير، والى اللقاء في فيديو تاني ان شاء الله.